السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعم مشايخنا حبايبنا جماعة الألف المحبة، نحن خارجين في لندن، مسجد مدينة في منطقة أكسفورد، وهذا شيخنا وعالمنا الشيخ عطاء الله خان، فبيعطينا النصيحة إن شاء الله بإذن الله سبحانه وتعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. شكرا جزيلا شيخنا وأخونا شيخ خلفان العدوي، ما شاء الله. أولا أنا أرحب بكم جميعا في أكسفورد وفي مسجد مدينة بصميم قلبي، وإني محتاج للنصيحة منكم لأنكم خرجتم في سبيل الله وأنتم الآن في سبيل الله. تقبل الله جهودكم وسعيكم وخدمة الدين، ووفقنا جميعا لما يحب ويرضى. ولكن أقول شيئا تنفع نحن الأمة، تنفعنا وتنفع الأمة. الله عز وجل يقول: نعم، أحسن النصائح في القرآن. الله أكبر. فالله عز وجل يقول لكل المؤمنين: نعم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، نعم، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. فجعل الله عز وجل جعلنا عز وجل إخوانا في الدين. نعم، وأخوة في الدين أقوى من الأخوة في النسب. نعم، صحيح. فنفتخر بهذه الأخوة. الحمد لله. جزاك الله خير. جزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خير شيخ عطاء الله. أحسنت. بارك الله فيك وأحسنت. مع السلامة شيخنا. جزاك